باسم إدارة مهرجان لاف سويت الدولي بنالوت وباسم أهالي مدينة نالوت الكرام نرحب بضيوفنا الكرام. إذن هي نالوت عروس الجبل التي تزينت في يوم عرسها بألوان ربيعية وبلوحات تراثية قديمة تعبر عن حياة الآباء والأجداد، لوحات تجسد التراث النالوتي الليبي الأمازيغي الأصيل، لوحات للعرس النالوتي وللألعاب الشعبية القديمة للأولاد والبنات، وكذلك مراحل الحياة في المدينة القديمة من صناعات تقليدية يدوية ومراسم للزفاف ومعروضات كثيرة لاقت إعجاب ضيوف المدينة في مهرجانها التراثي. التراث طبعا حاجة جديدة علينا، بالنسبة لنا احنا من طرابلس أول مرة نجيو نالوت وما نعرفوش الحاجات هذه من قبل، فهمت؟ تحس الناس كي في عائلات في لمة في جو حلو بصراحة. قصر نالوت وبالتحديد مسجده الذي أنجب علماء وأئمة وخطباء كانوا بالفعل تاريخ مليء بالجهاد والمثابرة والعمل الدؤوب. بالفعل فقرات مهرجان تفسويت تنوعت، فهذا غار أو يرجي تفوشيت ضم أجنحة تراثية تعيدنا إلى عهد كانت الحياة فيه بسيطة ومتواضعة. معروضات وضحت أسماؤها بالعربية والأمازيغية، وكذلك عرض كل شيء استعمل في الحياة البدوية النالوتية، حياة تلفها الأصالة من كل ناحية. مهرجان منظم ومهرجان ما شاء الله كويس، وقلت لك غير ياسر الناس استقبلونا استقبلوا الناس معنا من كثرة الناس والزحمة وما شاء الله والكثرة أنهم منظمين ومستقبلين الناس باستقبال رحب وبنظام وفرحة وابتسامة، وهذا يكفي يعني ما شاء الله. وفي اليوم الثالث من أيام المهرجان وبالتحديد في يوم النزلة تجمع والتقى الضيوف في أحضان جبال تكويت، خيام نصبت هناك احتوت على مراحل الحياة البدوية في مدينة نالوت. كما أن المهرجان اشتمل على معارض للصور الفوتوغرافية التي أبدع مصوريها في اقتناء اللوحات التي أبهرت وأذهلت عيون الحاضرين والوافدين، حيث تظهر لنا هذه الصور الطبيعة الخلابة لهذه المنطقة التي تشتهر بمنظر جبلي لا يوصف. فكما قيل: هو نالوت أفقدني صوابي وعيا خافقي ورمى شبابي. واحد مشاركين فعاليات مهرجان نالوت بمعرض تشكيلي، وعلى أساس هذا المعرض قام لنا سبقت منه معرض سابقة، معرض ذاكرة الحاضر ومعرض وش المرأة ونقش الجدار ومعرض إدرفان الحالي تكملة للسلسلة الماضية. والمعرض هذا يعرف النشاط الأمازيغي والمشهد الثقافي الأمازيغي للوحة من ناحية الحياة اليومية، من ناحية الحياة الاجتماعية. لم يخلو المهرجان من المتاحف الأثرية، فهنا متحف لعظام الديناصورات التي اكتشفت على يد أبناء نالوت، والتي كانت حدثا واكتشافا يضاف لرصيد هذه المدينة التي سيبقى ربيعها ربيعا مزهرا متلونا بألوان النماء. علي شلبكليبي، الأحرار، نالوت.